محمد الشياع السوداني، انت ايش تسوي انت؟ منو ابن عمك؟ قسوة. مو قاسي، اقول لك ليش قاسي، تدري ليش؟ انت جلدتك. اكو اسباب تقول لي مو متعددة قاسي. للقسوه. استاذ غالب. ايدي خصب عينيني. تفضل. شوفي، خليني احكي لك. سحر، اذا راح خور عبد الله شو يصير بالعراق؟ يتحول الى صحراء. المحكمة الاتحادية لما صدرت بيان إلى أنه قرار 213 هو باطل، أنت رئيس سلطة تنفيذية تصدر أمر بسحب القرار، شنو؟ واضح بيها فلوس، لا تسوي هالطابة. والكويت الآن تبذل أموال طائلة لكي يأتي إلى الحكم، لأن إذا جاء الحكم سوف يتسلم قرار عبد الله إلى الكويت. غير صحيح هذا. أموال طائلة أصرفها على جسور، وهاي الجسور ممكن تتحول إلى قوة استثمارية. شنو هاي؟ بلاش. أفسح المجال لبهاء الأعرجي وغير بهاء الأعرجي يطعن بأعراض الناس، هذا بلاش. وين راح استاذ غالب؟ بيصير سحر عيني. كمل. عمو أستاذ غالب، حبيبة كمل، قلبي، هاي كمل، أعراض كمل. الناس. اي هاي مساحتك. هاي أعراض كملها. الناس. هاي مساحتك، باعي، هاي هذا أعراض جمهورك. الناس. شباب بس القلم مرة ثانية إذا سمحتوا. ويجي اياد علاوي يقول له يتفق وياه على رفع اشتتات البعث. شنو رفع اشتتات البعث؟ يعني عودة البعث، يعني عودة المجرمين القتلة. أنت خايف على العراق. لا تخلي شو باع سحر حبيبة أنت قلبي تتوقع عمي. أنه السوداني فدوة راح روحي يكون باباتي. سبب حبيبة بانهيار قلبي، العراق؟ باباتي، هذا وطن. تفتهمني شلون؟ هذا وطن، هذا شرف. أنا خور عبد الله، شنو لك علاقته بشيخ عبد الله؟ شنو طلعت تقول له اسحب هذا القرار؟ شنو أنت شنو؟ لا أنت قاضي، لا أنت برلماني، أنت رئيس سلطة تنفيذية، واضح بيها فلوس. طبعا هذا مو معناها الآخرين ما مشتركين، لأن ما راح أقول لك التنصت اللي صار، وبنفس المالكي طلع وغير قال التنصت حتى على أولادنا وحتى على بناتنا وعلى أعراضنا. صحيح. هذا كلام، هذا صحيح هذا؟ صحيح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد الشياع السوداني، أنت ايش تسوي أنت؟ منو ابن عمك؟ وجبت من للحكم؟ السودانيين مو تركوا ترسوا المجلس الوطني؟ غير صحيح هذا. هذا مو معناه ان المالكي مو سوى اخطاء وخطايا العبادي، بس كلهن سمعت في محمد الشياع السوداني. وراح اخر شيء وضعية هاي يا عندك بنتي يا جمهور عزيزة قلبي يا عراقي. عيوني، عندك احنا ناس، جمهور احنا شو سيد غالب. احنا شو نريد؟